الله يسعد مساكم يا احلى متابعين، يا رب تكونوا بخير. اشتقت لكم كثير كثير كثير. اليوم رايحة اجيب بيض، رايحة على المزرعة وحابة تجوا معي وترافقوني، بس حبيت بدي فرجيكم بس الدنيا وراي بلش كل شي يزهر ويخضر، والدنيا عم بتصير حلوة، والدنيا والطبيعة حلوة. فتعوا معي نروح على المزرعة وفرجيكم أحلى طبيعة وأحلى ربيع وهو عم بزهر. تعوا معي وخليكن ويلا انتظروني. شايفين رايحين على المزرعة نجيب بيض. هيدا هو الفيديو، ما حأعمل له مونتاج، مثل ما هو حخلي لكم اياه عشان نزله. هلا هلا اكيد حصور لكم. بلشت اطلع من الحي. هيدا هون الطريق يلي حبلش فيه. هي قريبة علي، منا بعيدة، جارتي. تمام، فهلا حنروح مع بعض وحصور لكم. وهيدي اللي جاية صديقتي التقيت فيها كمان. هلا وانا ماشية بالطريق التقيت بصديقتي، ماشي هي والكلب تبعها اجلكم. فاحلى شي انه هلا بلش الربيع. شو هيدا؟ شوف هيدا بيطلع منه لحاله، اسمه بظني اسمه النرجس، بظني اسمه النرجس، الله اعلم. شايفين ما احلاهم؟ في اشياء كتير هيك تطلع منها لحالها. بصل هيدا وفواح، ريحته كتير حلوة مركزة ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد. قريبا حاعمل انا وياكم فيديو ونقطف هندبة او نحوش هندبة. حفرجيكم هيدا اللي بيطلع لحاله على الطرقات. هيدا كله بصل، يعني بيتزرع، ممكن البلدية او هن الناس اصحاب الحي يزرعوا. فمن هلا وطلوع ما فيني اوصف لكم الطبيعة قد ايه حلوة ما شاء الله، لا قوة الا بالله. الخضار يكون بعده اخضر نظيف، منه ملوث غبرة وهيك، يكون كتير حلو. فهلا قدام هونيك صار بيتي وانا رايحة لعند صديقتي، عندها دجاج. هي منا مزرعة مزرعة يعني، بس تربي، عندها دجاج، عندها ponies، عندها 2 ponies. هودي الأحصنة الصغار، عرفتيهم؟ عرفتوهن الأحصنة اللي نحنا بنسميه الصغير هيدا القزم، يعني ما بيكبروا. هي عندها هني هودي، عندها 2، عندها دجاج، كان عندها غنم، عندها قطة، عندها كلب، عندها شغلات كتير حلوة. اللهم صل على سيدنا محمد. اطلعوا على طبيعة الربيع. أول ما الشتل الشجر يشم ريحة الشمس، سبحانك يا ربي، سبحانك يا ربي، هيك كله يهب، كله يطلع وبسرعة. يعني خلص بينت الشمس. شوفوا لي هالمنظر، بينت الشمس والدفا، خلاص كله يطلع. فما بالكن، شوفوا لي ما أحلى هيدي يلي جبتها أنا، بعدني ما زرعتها، فرجيتكم إياها بالكرتونة، جبت منها بس لون تاني، حأزرعها معكم. وهيدا ما بعرف كرز، مدري شو اسمه هيدي الشجرة، بس غالبا بحسها كرز. تمام، هيدا هو. خلينا نكمل طريقنا. سبحانك يا رب، سبحانك يا رب. كل طقس، كل فصل من فصول السنة لازم نحبه. يعني نحنا اخر الصيفية نشتاق للشتاء، نشتاق للثلج، نشتاق للخريف، نشتاق للشجر الاصفر وهيك، نشتاق انه ندفى، نسكر، نفوت على ابوابنا، على بيوتنا وندفى. بالربيع خلص، يعني نقول انه زهقنا من الشتاء، خلص بدنا ندفى، بدنا نطلع لبرا وهيك. الحمد لله ربنا شو ما بيعطي البشر منا ممنونة عن جد. سبحانك يا ربي. حأعطيكم مثل صار معي أنا. يعني نحن كل الوقت ننطر الشمس والدفا، فأنا كنت بالسيارة سايقة وحسيت الشمس كلها ضربت علي، ما عادش قدرت. قلت يا ربي دخيلك، يا الله دخيل اسمك، بدنا نار احترقنا وبدنا هيك برود وبدنا يعني تخيلوا، شلنا طلعت الشمس ودفينا نحنا. الإنسان قديش بيضل ينق ويلج وشو ما بيعمل، يعني شو ما رب العالمين يعطينا هيك نحس حالنا منضلنا نقاقين. والله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. هلا شايفين بلحظة بلحظة بلحظة، انتو بتعرفوا هيدا الحديقة يلي ورا البيت كذا مرة صورت لكم منها، تمام؟ هيدي الحديقة يلي ورا البيت كذا مرة بيجي بصور منها. تنشوف حنعبي السلة اليوم بيض. هيدي الدجاجة الحلوة بيض بلدي، تعرفوا بيض بلدي، البيض يلي بنشتريه بالتعاونيات وهيك، يعني هيدا غير، هيداك تجاري، هيدا بيض بلدي. بيئة نظيفة، بيئة كلها صحية بالبيت. يعني حتى هلأ حتشوفوا المطرح يلي بيكبروا فيه. ف الواحد سبحان الله لازم دايما نقول الحمد لله على كل شيء. ولو عم تسألوا وين ما بتنزلي فيديوهات، أنا حقلكن شي، بنتي مسميتني النحلة، كل ما اروح واجي يا نحلي وين رايحة، يا نحلي وين جاي، يا نحلي بخاف عليكي، يا نحلي قاعدة. يا جماعة والله العظيم مش بإيدي، رب العالمين عطاني فرط حركة، ما بعرف بقعد. اليوم رحنا على مدينة تانية خالص، ما بعرف بقعد ولا بعرف، ولا بعرف شو يعني حدا خلص قاعد نهار واحد بس قاعد و relax، ما بعرف غير بضلني اتحرك، روح واجي واعمل. عملت اليوم، زرعت بالحديقة، زرعت شتل توت، شريت ورد زريعة بعد ما زرعتها. شايفين ما أخذ وقت شي هيني، يعني مدة الفيديو كتير قصيرة لأنه هاي هو. هلا حفرجيكم هي المطرح اللي أنا جاية عليه، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. عندها كلب كل ما يشوفني بده يلعب، في صحن، يجيب لي صحن بتمه و عشان ارمي الصحن بعيد ويروح يجيبه. هيدا اصبروا لحتى عيط لها واتصل فيها. هودي الحصانات تبعوتها، هودي شايفينهم؟ هلا تجي ويجي معها الكلب تبعها لحتى لعبه، حامل بايده الصحن. هوديك الدجاجات هودي الدجاج يلي هي وحدة منهم، هي ممكن عندها 10 20 دجاجة، مش انه مزرعة مزرعة، يعني شي خاص. تمام. ف هودي هني، او ما شاء الله الدجاج بيعمل بيض، لو تعرفوا قد ايه الحجم كبير، مرات يجي بكل بيضة صفارين. اللهم صل على سيدنا محمد، ما شاء الله لا قوة الا بالله، ما اجملهم. فهلا اتصلت فيها قلت لها تعي، انا دايما بروح لعندها من مطرح تاني، بس هون اقرب، اذا بدي اروح على المطرح الاساسي المدخل لفت وبرمي، هون اقرب شي الي انه ما اعمل برمي. فهودي هن ال ponies تبعوتها، حصانين هودي القصار الصغار، شايفين ما احلاهم؟ هودي هن. شوفوا اخذت البيض عفرجيكم، ما شاء الله اللهم صل على النبي، كل بيضة يعني قد ايه بدي اقلكم، بيض كتير كبير ما شاء الله. بس ما قبلت، ما قبلت، قالت لي لا ابرمي وتعي. قلت لها من هيدا ما بدي ابرم التصون واعمل برمي، قالت لي مبلا تعي وصوري ال ponies، فجيت اعمل لها برمي وصور لكم. هيدا هو من هون حنروح هيك هلا. Oh, wie süß sind sie. Ach, sie haben ein kleines Häuschen hier. Ja. Guck mal. Und die Farbe ist so interessant. Sie haben so schöne Farbe hier. Das sind schwedische Blumen. Ach, guck mal، جايب لي هيدا لألعب معه. تعا تعا تعا، gib mal her، تعا. جايب لي هيدي لا ارميها والعب معه. شوفوا ناطرني طلعه. شايفين؟ هلا يرجع يجيبها عشان العب معه. يا الله، اي بسم ما warte doch. شايفين؟ حارمي له اياها ويروح يركض يجيب. شوفوا، oh wie süß. يا الله، معنا الدنيا البرية والحيوانات والطبيعة. Kara, ne? Du bist Kara, ne? Bitte schön, Kara. خلص بس بده يلعب. هيدي eine Frau ولا؟ Ich glaube هيدي مش زلمة. خلص نشوف الدجاجة. شوفوا، وال Ponys. اوه Kara, gib mal her. Gib mal her. Jetzt lauf, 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 lauf. خلينا نصور يا كارا هلا شوي، انطري شوي لحظة. Hallöchen، Hallöchen. Oh, sie sind so hübsch. Hallöchen. اللهم صل على النبي، محليهم ما شاء الله، بجننوا وصغار. Also شكله مبين منه alt, aber mini klein, ne? Ja, Kara, gib mal her. Gib mal her. Gib mal her. Jetzt lauf, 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 lauf. Kara, lauf, lauf, lauf. خلاص كارا استلمتني. استنى. Sie will nur weiter spielen. يلا noch mal. Noch einmal und dann gehe ich weg. Sie hat so viel Kraft. Ja. Und das macht sie so viel Spaß auch, ne? Ja, den ganzen Tag. Ja. Ja, soll ich dir helfen? Hallöchen. Guck mal hier. ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. هيدا الفيديو هيك بالطبيعة عطاني روح، عطاني هيك سعادة وفرحة مع الحيوانات وحياة الله. Guck mal, hier haben wir auch Vögelchen. Und هيدا لل Ponys ال Heu تبعه، الأكل. Ja. Oh, wie süß. كارا، روحي جيبي ال Ball، روحي جيبي ال Ball عشان العب معك. كارا، hol den Ball, schnell, schnell, geh, komm. حألعب شوي مع Kara, spring. حألعب شوي مع كارا und dann كارا خدي. لو فيها ضلني طول النهار العب معها. ما شاء الله قديش قديش حركة. طيب بعد مرة und dann بروح. Okay، خدي خلص انا حروح كارا، يكفي هيك، حتنقصيني 10 كيلو وانا اركض وراكي. خلص كارا يلا تعي. هودي الدجاجات فرجيتكم. يا عمي شو بدك؟ يلا روحي. طب بعد مرة وخلص. يلا بسم الله. حاملة البيض بإيدي، حاملة البيض بإيدي حيتكسر هلا. هودي خلاص هيك، خلص خلص الفيديو اليوم. فيديو كله هيك حلو كتير وطاقة. تمام يلا خلص بشوفكن على خير. هيك خلص هلا راجعة على البيت بعد ما لعبت مع كارا. وسخت لي تيابي، الله لا يفرجيكن، تيابي كلها بدها حط بالغسالة. بعد أول لبسة بلبسه، كل شي لبسته جديد أول لبسة، فكله بده غسيل. سبحان الله قديش حلو أي شي بالطبيعة حلو، إن كان بالحيوانات، إن كان بالمزرعة، بالدجاج، بالعصافير، شو ما يكون حلو. فهلأ خلص لعبت مع هيدي، مع كاغا اللي هي الكلب تبعها. حلوة كتير، حلوة، بتنجن لما تشوفني، تنجن على الآخر وحياة الله. فهلأ خلاص أخذت البيض مثل ما شفتوا، هودي أخذتهم وح ارجع على البيت. تمام، هيدا الفيديو هلأ مثل ما هو حنزل لكم اياه وان شاء الله يعجبكم. بحب كل شي من برا مثل ما هو، بدون مونتاج، بدون كل شي هيك يكون عفوي يعني وعلى طبيعته. حاخد لكم بعد لقطة بس وحدة من الطريق وخلص انهي الفيديو. بشوفكن على خير. لو عجبكم الفيديو، قلت لي ماريتا، هاي صديقتي اللي كنت عندها اسمها ماريتا، قلت لي اذا يكون عندك وقت فاضي من وقت لوقت تعي سليني او تعي. كارا بتحب كتير اللعب، عندها حركة مش طبيعية. قالت لي تعي منا تسليني. وعلى فكرة بعد ما تركتكم رحت فرجتني زرعة شغلات كتير كتير خضرة مثل اللي أنا زرعته عندي بالحديقة، يعني نفس الشي. فهي كمان زرعت هيدي، شايفين هيديك التصون، التصون اللي قدامكم هيدا، هيدا هو، هيدي هي اللي هلأ كنت فيها المزرعة. هيدا الطريق دقيقتين بكون بالبيت. ماشي، هيدا هو الفيديو لليوم. بشوفكن على خير والسلام عليكم. لو عجبكن اكتبولي بالكومنتات شو حابين. انا زهقت، ما بدي اعمل فيديوهات طبخ، ممكن اعمل بالحديقة اشياء بسيطة، بس ما عندي طاقة للطبخ بصراحة يعني. تمام، يلا هلأ بشوفكن على خير والسلام عليكم.